بالعباس هلا قل لامه علي. يما يما بالعباس سجاد لا شاقا لو سوى مقلب واحد من اخواننا يقلب الدنيا عليه. بسواد ما بسواد مو بس هو يسوي بينا. الحامض الطرشي بس انت عورت زويد الله مال عبد الله. هسه اي سجاد شنو التلوتي بس تسوي بينا؟ عمي والله تراي ابو زينة. انت شو سجاد بس انت تلوتي تسوي بينا بس هو عورته زوين انت برب بالجدر هو 25. يسوي مقالب انت هيك واحد ينام حي من خطي طقيت هذا الحي والله حلو شيء والله طقوا راجده. لا بس هو استهضم طقيت راجده قوي. بعد روح الاخو مثلك استهضم طقه راجده قوي. لا هسه راح تبكيك يا افقي ساعة وبسته. باش مسوي باعه باش مسوي باعه. بعد ما اطلع وياك ستوري لو اموت. عم قدام الناس. لا عورت سجاد عورته. لا اخوي لا قدامك ولا لا اسبوع ما يروح انساه. والحسين انا صدق قديت طقيت الصدق بس هاي قدام الناس شنو تريد؟ شنو فصل عزيمة بس لا شاقيقه بعد ما عزيمة عزيمة يا يوم هاي شوي عزيمة والعباس تنزلون الدنيا كلها. قول بالعباس شو ننزل؟ شو تنزلون على الحساب؟ ايش قد ما يصير الحساب؟ يلا بوس اخوك بوس اخوك. يلا الحمد لله والشكر حصلت العزيمة ببلاش لا بطقوق ولا مكتوب. طبعا الولد ضايجين وصلنا للمطعم. يا ولد هذا المنيو قدامكم يلا كل من يطلب الاكل مالته. زيون ما تردون؟ يلا صدق صدق يلا دور شو تريد؟ دور دور بقى شلون الف عافية. اليوم المقبلات انت تطلب انا ما اعرف المقبلات. بمشلي اليوم شوفها هاي ام القرواطه. هذا بصل ترى مقلة. قول النبي العباس. قول عباس. النبي عبالي لحم. صدق عود. والحسين هذا بصل. هذا بصل ويقلونه. النبي عبالي بيتزا شيء. وهسه نزل الاكل اللي يريده زوي. والله مشتاق لك يا يمه. ولك تارك للصبح اوكلكم. شنو السالفة؟ لما تاكل الف عافية اكل. انا ما اكل. اشبع شوف. يقول له خلينا نشبع شوف. حتى تمشي. زين خلينا ناكل بس هاي. يوميا شبعني بتجيب لك اياها. حتى بشفاطه مو يوم خليها اكل موجود اكل والحسين للصبح انزلكم. الف عافية. زين خلينا ناكل هاي شوي. ثلاث من ايدك كلش لازم. النبي يلا يلا اكل الف عافية الف عافية. حتى الفلافل تاكل. مو فلافل هاي. انا حتى انا ما اعرف اسمها والله. لما تجيب ابوي والله يشهك لهاب. ايه لا جاي شهبي. الف عافية الف عافية الف عافية. والعباس مطقوني. اليوم البويا ماكو، اليوم البويا ما تسكت. زين هاي مخيل عليها بس هاي شوي. طبعا ما يخلونا اكل والله. لازم نخلي علي هذا الطحين شو اسمه؟ اويلي انت وين نزلته؟ الف عافية الف عافية. اكلوا اكلوا عافيات. هاي امتى تاكلها هاي؟ بالحله. يقول بالحله عود بالاخير. بالاخير مع عسل. بس انا مخيل عليها. ابويا هذا ابويا وهذا شني؟ لك ينزل على الحنيون. على الحنيون. عفو ينزل على الحنيون. يقول لك هذه شني مع الطحال. الف عافية الف عافية الف عافية الف عافية شباب. الاكل طيب؟ طيب. وانا ما اعرف اكل بشوكة يا اخي، بس استحي من المطعم. وانا صدق هذا مستلذ بالاكل. الف عافية. وين ان شاء الله. علاوي شنو رايك؟ ماكو كتلة باكر؟ نعم كل باكر كتلة. يقول لي ماكو كتلة حتى لو بصونده. اي مقلب تسوي بيه؟ كمان ضل يبكي لين خلص الاكل. ضلت بس هي كلها؟ لك بعد جبن بعد جبن. يلا يلا اكل اكل اكل. شاكل خلي بس عاين على عوفه، خلينا شبع روحي بالنظر. يا ابوي عليك ولا تخلصين. يلا اكل من عزك كان اعطيها لعلاوي وانت تخاف ما شبع تخاف. لك زوين هذا خطيه صار له ساعة صافن. طي عضه عضه اقول لك عضه. اصبعي عض اصبعه. ما اشوفه انا بعد. اعطيني اياها اعطيني اياها. وين رايح؟ تعال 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 تعال. عض اصبعه كانت تدحض. اخوي انا خادم بس احنا نعتذر منك قدام المتابعين، خاف زعلنا عليك. اخوي انا اليوم سوى بيك مقلب. اسف واعتذر الجيش اخوي، اخاف غلطت عليك. انا خادم. اي والله رحم الله والديك ما قصرت. هسه بعد ما محتاجين شيء؟ احنا نعتذر. لا باكر شوية هم نجي هنا. لا باكر خسرت هواي اليوم. ما يخالف كافي هسه. ما تضيع بالوجوه الحلوة. 30,000 مش خسرت دموني.